الأنبياء والمرسلين. آمين. سيدنا ومولانا محمد آمين. وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين. اللهم انفعنا بالقرآن العظيم. آمين. وانفعنا بالآيات والذكر الحكيم. آمين. وتقبل منا قراءتنا. آمين. وتجاوز عنا ما كان فيه ويمينني موكل وصدق آمين. خطأ أو نسيان. آمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا. آمين. وعلمنا منه ما جهلنا. آمين. وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. آمين. وعلى الوجه الذي يرضيك عنا. آمين. واجعله لنا حجة يا رب العالمين. آمين. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا. آمين. وفي القبر مونسا. آمين. وعلى الصراط نورا. آمين. وفي الجنة رفيقا. آمين. ومن النار سترا وحجابا. آمين. وإلى الخيرات كلها دليلا. آمين. واكتبنا على التمام. آمين. وارزقنا أداء بالقلب واللسان. آمين. وارزقنا أداء بالقلب واللسان. آمين. بالخير والسعادة والبشارة من الإيمان. آمين. اللهم نور قلوبنا بالقرآن. وزين أخلاقنا بالقرآن. آمين. ونجنا من النار بالقرآن. آمين. وادخلنا في الجنة بالقرآن. آمين. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة. آمين. وبكل جزء من القرآن جزاء. آمين. اللهم اجعلنا ممن يقيم حدوده. آمين. ولا تجعلنا ممن يقيم حروفه. آمين. ويطيع حدوده. آمين. اللهم اجعلنا ممن يحل حلاله. آمين. ويحرم حرامه. آمين. ويعمل بمحكمه. آمين. ويؤمن بمتشابهه. آمين. وصلى الله تعالى على النبي الرحيم. آمين. وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين. آمين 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 برحمتك يا أرحم الراحمين.